السلام عليكم. قصة الإمام المهدي مع الحمام ومع الطيور. وسبحان الله له قصة خاصة مع الحيوانات. سبحان الله، من العصافير دائما العصافير فوق رأسه وفي السماء. سبحان الله، له قصة مع الحمام، له قصة مع العصافير، له قصة مع القطط، له قصة مع الجواد. سبحان الله. الله سبحانه وتعالى يقول: والعاديات ضبحا. عندما يراه الإمام المهدي يرى الحصان يقف. وله قصة مع الطير، عند أنه الطير في آخر الزمان سوف ينادي على الطير. اسمع، سوف ينادي على الطير والطير سيؤم له. الحمام له قصة مع الحمام، له قصة مع الطيور، له قصة مع العصافير، له قصة مع الأحصنة، له قصة مع القطط. سبحان الله، إنه إمامكم الإمام المهدي. السلام عليكم.